السلام عليكم، معكم مطبخ هانية. اليوم مطبخ هانية كما راكم تشوفوا رانا في قصر معارض la SAFEX. هناك يقام معرض العروس، كل ما يخص العروس، حوايج تصديرة، كما قال الحلويات، الفراش تاع التشوير، الشورى تاع الدار، كلش كل حاجة راهي كاينة هنا موجودة في هذا القصر المعارض اللي راهو يقام ب la SAFEX. جيت اليوم انا مطبخ هانية، جيت حضرت باش ناخذ نظرة ونشوف واش راهم حاطين، كيما الحلويات، واش كاين حلويات، واش كاين ما هو كل ما هو، des crèmes تاع التجميل، حاجة كل ما يخص المرأة. هذه هي، نخليكم في هذه الجولة، في هذا القصر، ونقول لكم المعرض مازالو حتى 22. اللي يحب يجي مرحبا به، ارواحوا باش تشوفوا. اللي حبت تشوف حاجة ولا تحب تشري ولا تقدر تجي مرحبا بها هنا. هذه هي واش نقول لكم، نكملوا هاد الجولة في هذا القصر، ونقول لكم، نخليكم تستمتعوا بهذا. هادوما الفوتوغراف، هادوما الاكسسوارات. على بالكم العروسات تحق كلش، ماشي غير العروسة، même ناس العرس اللي عندهم وليمة، اللي عندهم هاد الحوايج راه موجودين هنا كاع نحتاجوهم. كل حاجة اللي كاينه نسحقوها، كل وحده تسحقها في دارها ولا عندها عرس ولا. كاين بزاف حوايج شابين، الجلابات، القفاطن، des ensembles، كلش. المعرض راهو غني il est riche. انا صورت لكم شوية، ما قدرتش ندور كاعيتي، وانتوما اللي حبت تجي مرحبا بها، ارواحوا تزوروا هذا المعرض. ما يخص العروسة انا بالي نحيت الصوت تاعي ودرت الصوت تاعي. شوفوا هاد les ensembles تاع les draps، les couettes، بزاف شابين، الناس كانوا طايحين عليهم صح، حاجة بالطبع. هنايا شوكولا، من محبين الشوكولا. الحلويات حاضرين تانيك، les salés، les كلش. شوفوا الله يبارك les fruits. النحاس تاني حاضر بقوة. المحبس، السنية، تمثيل تاع العشاوات، عوايدنا تقاليدنا. خالتي دوجة تاني كانت حاضرة. هذه حلوة قسنطينية، ناس قسنطينة نحيوهم اللي كانوا حاضرين تاني في هذا المعرض. حوايج تصديرة، الجبة تاع القبايل، الكراكو، القويط، les accessoires، خيط الروح، les parures. هاي ولات هذا واش كاين في القماش؟ هادي تزوج ودرتها غير كمية هنا غاشي الغاش تعبي هكذا. راني نصور من تحت parce que الناس ما تحبش كي تصوريها، على هذاك اللي راني دايرة l'appareil دايرتها حتى وين نشوف magasin باش نصورو. على بالك الناس ما تحبش كي تصوريها، وعندهم حق على كل حال. هاي لك. صدقي حلوة هاد السرابات اللي sortie de bain. وهكذا نقول لكم السلام عليكم، إلى فيديو آخر.